السلام عليكم، كيف نتوما؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا في اتم الصحة والعافيه. جمعه مباركه، الله يدخلها علينا وعليكم وعلى الامة الاسلامية بالصحة والسلامة وبطول العمر ان شاء الله. ايوا مور الغدي كسكسو ضروري خاصنا نفكروا شنو غنوجدوا لل goûter ديالنا. انا اليوم كنقترح عليك هذا الاقتراح السهل المهل والبسيط، الرغيفات اولا مسمنات معمرين اولا نقدروا نسميوها حتى مخيمرات معمرين، كيجيو مزيونين بزاف هشاشين بواحد الحشوه رائعة وسهلة مهله، يعني متوفرة عندنا في الدار، يعني ما فيهاش بزاف المقادير وبزاف التعقيدات وخصك تشري من هنايا وتجيب هذه مساليه، لا هي داكشي اللي في الدار ان شاء الله غنعدلو به رغيفات ولا اروع وساهلين مالين. دوزو دوزو تشوفوا معايا المقادير. غنحتاج زلافه ديال الدقيق الطحين، الزلافه يعني الدقيق الفرص، وزلافه الدقيق ديال الزرع. انا هنايا الطحين ديال الزرع مع دقيق الفرص يعني عندي مخلطين، عملت جوج زلايف ديال الطحين، يعني نقدروا نقولوا زلافه الفرص وزلافه ديال الطحين ديال الزرع. وغنزيدوا واحد نص زلافه ديال الفينو. انا عندي هذا الفينو هذا ديال القمح، ديال القمح وهذاك معلقه صغيرة عامرة ديال الخميره مع معلقه ديال السكر صافي. ونعملوا عليهم، نكبوا عليهم ميها تكون دافيه شويش وصافي، نحركوا ديك الخميره ونخليوها واحد شوية تفاعل، ومن بعد نزيدوا واحد جوج معالق كبارين ديال الزويته البلدية وصافي، واحد المعلقة صغيرة ديال الملحة، ونبداو نعجنوا العجينة ديالنا بالطريقة العادية. فيكم ما دلكو دلكو، ما فيكمش ما دلكو لويوها وغطيوها وخليوها ترتاح. المهم سيروا مع السهلة صافي، سيروا مع السهلة. انا هكا كنعمل، يعني قدرت تبارك الله، ما قدرتي الغلب الله صافي. كنبقى نعمل لها واحد الرشيشه د الماء، دلكت انا واحد شويش واحد 5 دقائق بحال هكاك، وبقيت كنرش لها الماء وندلك نرش لها الماء وندلك، رجعت لي هكا يعني مرخوفه معايا. دهنتها واحد شوية ديال الزويته بلديه وصافي. جمعتها واحد شوية، جمعوها هيدا بيدكم كيدخل فيها ديك الزيت مزيان. ومن بعد نتوما ما بغيتو ترش لها واحد شويش ديال الطحين، تغطيوها بواحد الدريره ولا هكا تغطيوها بواحد ال bol ولا تغطيوها بشي طاسه، شيني ما عندكم غطيوها. انا غطيتها بواحد الطاسه وخمرات معايا وارتاحت معايا مزيان صافي. وندوزو نشوفوا الحشوه ديالنا. نعمل واحد شوية ديال الزيت، ما عملتش بزاف، عملت واحد شوية ديال الزيت مع واحد الضريس ديال الثومه، واحد طريف ديال الصدر مقطع، بصيله، واحد البصله كبيرة، وواحد جوج ديال فليفلات حمر. المهم نتوما كيف قلت لكم الحشوه كتبقى على حسب ديكشي اللي نتوما متوفر عندكم في الدار واللي عندكم تقدروا تعملوه، واخا غير خضرة وحده، واخا غير شنو ما كان صافي. انا من بعد زدت خيزو جعده والقريعه صافي، محكوكين في الحكاكه هذا الغليظة صافي. من بعد العطريه زدت شوية ديال الزريعه ديال القزبر مطحون، بزار، سكنجبير، ملحة، خرقوم، شوية ديال الهريسه اللي كيعجبو الحار، وزدت واحد الحفنه ديال الربيع مقطع، يعني قزبر ومعدنوس مقطعين، وشحرت كلشي مزيان. شوفوا راه كتجي هاد الحشوه الناشفه، يعني ما كتجيش عاوتاني مزيته. اللي كيعجبو داكشي معالك في الزيت على خاطرو، يعني انا كنبغي نعمل شويش، كنبغي نقص من الزيت باش عاوتاني ما يجيونيش عامرين زيت صافي. من بعد العجينة ملي كتخمر وكترتاح مزيان كنقسموها هكا واحد الكويرات كيكونوا، يعني نتوما ما بغيتو تعملوهم كبارين عملوهم كبارين، بغيتو تعملوهم صغارين عملوهم صغارين. انا عملتهم بواحد الحجم متوسط وصافي. هنايا خديت واحد شوية الزيت مع شوية ديال السميده ديال الفينو وصافي، بديت كنطلق الكويرات ديالي. من بعد ما خليتهم مرتاحوا واحد شويش كنطلق العجينة وما كنطلقاش بزاف، يعني ماشي حتى كترقاق معايا بحال الرغيفات صافي. وكنعمر هكا كنوزع عليه هذاك الحشوه، وكنبقى نلف كنبقى نورق بديك السميده وشوية ديال الزيت. جوج طرق كاينين في هاد المخمرات هادو اولا في هاد الرغيفات، تقدروا طيبوهم في المقله الثقيلة اللي كنطيبوا فيها الحرشه، وتقدروا طيبوهم حتى في البانيني كيجيو يا سلام. انا كان عندي ضيق الوقت. الوقت ضيق بزاف بزاف بزاف، يعني كان خصني في نص ساعة نكون ساليت. داكشي علاش ما قدرتش انني نصور نعملهم يعني في بانيني وعاد نطيبهم، فهمتوا؟ راه الوقت ما عنديش مع الخدمة ومع الوقت شويش ضيق، فكان خصني فوقاش نسالي باش نمشي للشغل ديالي. صافي الا طيبتهم في الاله البانيني كيجيو عاوتاني واعرين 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 بزاف، وكتجي فيهم واحد التحميره ما نقول لكمش. صافي انايا خديت مقيله، هذه غير المقله اللي شحرت فيها، هذه متعددة الاستعمالات عندي، كنشحر فيها ونطيب فيها ونعمل كل شيء فيها باش تنوض تصاوب ديك المقله الكبيرة شوية عجزت. صافي بغيت نطيب غير في هذه، عاودت غسلتها وعاودت صاوبت فيها. صافي كترجعوا هكا بواحد الرشيشه ديال الزيت، كتبسطوا العجينة ديالكم ماشي كترقوها بزاف، وصافي وكطيبوها. من بعد ما كتشوفوها بدات كتحمر شوية من التحت، كترشوا عليها شوية زويته وتقلبوها للجهة الثانية باش تطيب. صافي كتبقاو هكا مستمرين وانتم كطيبوا المسمنات ديالكم حتى كتكملوا الكمية كاملة. وكيف قلت لكم لو طيبتوهم في الاله البانيني اللي عنده، طبعا اللي عنده، اللي ما عندوش الغالب الله، الا عملتهم غيجيوكم عاوتاني مزيونين كثر، غيجيوكم فنين. وكيكون هذا هو الشكل النهائي ديال الرغيفات ديالي ديال اليوم. كنتمنى ان شاء الله ينالوا الاعجاب ديالكم وتجربوهم حتى نتوما. شكرا للتتبع ديالكم، نتلاقاو في فيديو جديد، وخليو لي حتى الاقتراحات ديالكم شنو تبغيوني نجرب المرة الماجيه ان شاء الله. شكرا للتتبع ديالكم، تبقاو على خير وبسلامه.